شو في؟ الله أكبر! الله أكبر! الله أكبر! الله أكبر! الله أكبر! على السماعة، على السماعة، وين السماعة؟ على السماعة، وين السماعة؟ الله أكبر! الله أكبر! الله أكبر! وين السماعة؟ وين السماعة؟ السماعة شو بيته يدخل على بيته؟ شو بيته؟ وين يروح؟ ما بخلي حدا انا بحكي معه مش معك. زيح المستوطنين عشان ادخل على بيتي، زيح القوادين اللي تحت عشان تخش على البيت. تفضلوا اطلعوا من بيتي. بدنا نطلع من هون. تفضلوا اطلعوا من بيتي. نطلع من هون. تفضلوا يلا. بدي اسكر الباب. شفتيهم كيف اجوا على الروضة؟ ولا خرج. 200 كلب اجوا علي على الروضة. بدك تسمع وبدك تحكي. بدي احكي وبدي اسمع، انت لازم تسمعيني. انا سامع. ليش ما جيتوا درتوا بالكم علي وانا 100 كلب هاجم علي؟ خلاص خرج. خلاص صرت انا غلطان، انا صرت لاني عربي انا كلب. لا، لاني انا عربي انا كلب لازم اموت. لا. اولاد العرص هذول يجوا يهجموا علي على البيت. خلاص. والجيش يحميهم، الجيش يحميهم. كمان شيء؟ لو سمحتوا اطلعوا من بيتي. بدي اسكر. وين افوت؟ ما بنفوت على البيت. نسكر الباب، نسكر الباب. بدنا نحمي البيت. يلا انزلوا. يلا.